السلام عليكم. مرحبا بكم في حلقه جديده من حلقات قرا فابور مع فؤاد. دونك شفنا الحلقه اللي فاتت لو كا ديال لي ديكسيونير ديال لي دوني. دابا غادي نحاولوا ننتقلوا لمرحله اخرى باش نقدروا نزيدوا نقربوا لي موديل اللي كاينين في موريز. ولكن قبل ما نوصلوا لي موديل خصنا نعرفوا حوايج اخرين. اولا عرفنا لو روكوي اللي كنحطوا لي زانفورماسيون في لي ديكسيونير دي دوني بروت اي كوريجي. ولكن من بعد في ديك لي زانفورماسيون باش تكون عندي كيخليني نحطهم في شي بلاصه. دونك هذيك البلاصه اللي تيتحطوا فيها لي دوني كتسمى اون اونتيتي اولا اون كلاس دونتيتي. الفرق بيناتهم شنو هو؟ حيت اغلبيه الناس اللي ديجا عندهم فكره على موريز تعرفوا على انه كاين لي زونتيتي اي لي اسوسياسيون ياك، ولكن قليل اللي كيعرف لانه راه كاينه اون اونتيتي اون كلاس دونتيتي وكاينه اون اسوسياسيون اون كلاس داسوسياسيون. حنا غادي نشرحوهم مبسطين باش يتفهموا. اللي كيهمنا لانه لونتيتي هي اصغر كوب كنقدر نحط فيه ولا اصغر صندوق كنحط فيه المعلومات اللي عندي. لونتيتي لا كلاس دونتيتي خلوهم بحال عاد بعد فرقهم. كيكون عندها شكل مربع، عندها واحد الاسم لانتيتولي ديالها ياك، وعندها دي بروبريتي في وسط منها. هذا هو الشكل ديالها. باغ كونطخ اون اسوسياسيون تيكون عندها شكل دائري، كيكون عندها واحد لانتيتولي، وكيكون ولا ما كيكونش دي بروبريتي. دونك نقدروا نقولوا اون اسوسياسيون بورتوز دو بروبريتي ولا ما عندهاش دي بروبريتي، ما خلقاش اشكال كبير على حساب لو سيستيم ديالنا كيفاش داير. دابا نشوفوا الهضره اللي قلنا في الاول، الفرق ما بين اونتيتي اي كلاس دونتيتي، والفرق ما بين اسوسياسيون اي كلاس داسوسياسيون. ناخذوا ليكزومبل الاول. باغ اكزومبل انا نقول مثلا انا فؤاد اونتيتي ساكن فاس نوتر اونتيتي. دونك كنقولوا على ان لونتيتي فؤاد ساكن في لونتيتي فاس، ولكن انا جابارتيان لا كلاس دونتيتي homme par exemple qui habite اللي كيسكن في لا كلاس دونتيتي فيل. دونك غادي نقولوا ديك homme لا كلاس دونتيتي فيها بزاف دي زونتيتي اللي هما فؤاد خالد رشيد مصطفى جو سي با. ساكنين في لا كلاس دونتيتي فيل اللي فيها دي زونتيتي فاس رباط كازا مكناس جو سي با. داكوغ. ولكن الناس بون تعودنا على كاين دي فوا لي شي كلمات كناخذوهم لان ولاو عامين. هادشي علاش غتلقاو بزاف انه الناس ولاو كيقولوا لونتيتي كيقصدوا بها لا كلاس دونتيتي، ولاسوسياسيون كيقصدوا بها لا كلاس داسوسياسيون. بالتالي وقعت اون امبيغويتي، بقات غادا هكاك ما معروفش الفرق ما بين اونتيتي كلاس اونتيتي اسوسياسيون كلاس داسوسياسيون. دونك قلنا على انه لونتيتي متميزه بمجموعه ديال الحوايج، هي لاسوسياسيون متميزه بمجموعه ديال الحوايج. دونك هادشي كله وحنا غاديين في ديك لو كونسيبت الاولي ديال لو موديل ريلاسيونيل. دونك هاد لي طرافو ديال لو موديل اونتيتي اسوسياسيون خدموا عليهم جوج ديال لي ماتيماتيسيان مشهورين اللي هما تشين من لي زيتازوني وتارديو من لا فرنسا بون في لي زاني 74 75 باش خدموا على هاد لو موديل اونتيتي اسوسياسيون. ودونك فاش كنحط هاد المعلومات ديالي دون لي زونتيتي ولا لي كلاس دونتيتي وكنليهم بدي زاسوسياسيون ولا دي كلاس داسوسياسيون كيكونوا تقريبا على هاد الشكل هذا. اونتيتي اون اوتر اونتيتي اسوسياسيون. بطبيعه الحال ما يمكنليش نخلق اون اسوسياسيون افيك اون سول اونتيتي ولا اون سول كلاس دونتيتي. دونك اون اسوسياسيون هي شمل ديال جوج ديال لي زونتيتي على الاقل، ويقدروا يكونوا اكثر. تقدر تكون عندي اون اسوسياسيون ما بين جوج او بلوس ديال لي زونتيتي ولا لي كلاس دونتيتي. دونك فاش كندير هاد لي ليزون ما بين لي زونتيتي ديالي وانا خدام في الاناليز ديالي وجالس كنعمر في زونتيتي ديالي، حنا غادي نشوفوا دي زيكزامبل كونكري كيفاش كنعمر لي زونتيتي بلي بروبريتي ديالهم، وكيفاش كنخلق هاد الروابط انطلاقا من داكشي اللي عطاني الكليون في الاول اللي هضرنا عليه في الاول، انطلاقا من المعلومات اللي عطاني الكليون ديالي فاش كنت كندير لو روكوي ديال لي زانفورماسيون، حقاش هو اللي شرح ليا شنو هما لي زانفورماسيون اللي عندي، وبالتالي منهم جبت شنو هما لي زونتيتي اللي عندي، وانطلاقا من المعلومات اللي عطاني على الفونكسيونمون ديال لونتربريز ديالو. باغ اكزومبل كنقدر نخلق ديك لي زاسوسياسيون ولا لي ريلاسيون ما بين كاع لي زونتيتي اللي عندي. من بعد فاش كنصنع هذاك لو موديل اونتيتي اسوسياسيون كيخصني باغ لا سويت ندوز
ندير une transformation à modèle relationnel وبالتالي خصني نزيد عليه واحد الحاجه واحده اخرى اللي هي لي كارديناليتي. عقلوا على المفهوم ديال لي كارديناليتي. لي كارديناليتي هما اللي كيحددوا لي زوكورونس ديال العلاقه اللي كتربط اونتيتي مع اون اوتر اونتيتي. بمعنى الا عندي جوج ديال لي زونتيتي مرتبطين بون رولاسيون كيحدد ليا شحال هاد لونتيتي مثلا شحال من مره بامكانها ترتبط مع نفس او بزاف ديال لي زونتيتي من العلاقه من الجهه الاخرى. حنا غادي نشوفها في دي زيكزومبل غتكون مشروحه اكثر. لي كارديناليتي اللي كاينين اون جينيرال اللي معروفين واللي كاين اللي شي وحدين كنخدموا بهم شي وحدين ما عمرنا نخدموا بهم. دونك الا جينا نشوف لا لوجيك دي شوز ماتيماتيكمون بارلون لي كارديناليتي كاين لا كارديناليتي 0 0 كاين لا كارديناليتي 0 1 كاين لا كارديناليتي 1 1 كاين لا كارديناليتي 0 1 ان وكاين la cardinalité 1n ou la cardinalité 0n et la cardinalité nn. Bien sûr, c'est de la logique. ولكن كاين دي كارديناليتي اللي ما عمرك غتلقاهم. باغ اكزومبل ما يمكنليش نقول على ان عندي جوج ديال لي كلاس دونتيتي مرابطه بيناتهم اون اسوسياسيون لا اون كلاس داسوسياسيون ولي كارديناليتي اللي عندي بيناتهم في لي دو سونس هي 0 0 0 0 0 0 اون تيرم دو لوجيك كتعني لانه ما كاين حتى شي علاقه كتربط هاد الجوج. يعني هذيك لاسوسياسيون ما خصهاش تكون. الحاله ديال لاسوسياسيون ان ان الا كانت من لي دو سونس حتى هي خلقها مشكل. يعني كاع هذاك ديك لي زاتريبيو اللي كاين هنايا راه كتلقاهم في الجهه الاخرى. دونك وبالتالي غادي تشوف على انه مع الممارسه كيوليو هاد لي كارديناليتي كيخلقوا لي دي فوا دي كا سبيسيو كيخصني نعرف كيفاش نتعامل معاهم. وفي الخدمه ديال لي كارديناليتي اللي كيفرضهم عليا اكثر هما سكون ابل لي ريغل دو جيستيون. وهادشي كله منين كنجيبو من داكشي اللي قلنا في الاول من لو روكوي ديال لي زانفورماسيون عند لو كليون. دونك لي ريغل دو جيستيون هما اللي كيحددوا ليا شنو هما لي كارديناليتي اللي خصني ندير، شنو هما الحالات الخاصه اللي كاين عندي في لو سيستيم ديالي. ناخذ ان اكزومبل تو سويت. دونك غادي نديرو باغ اكزومبل حنا كنديرو ليتود ولا بغينا نديرو اون ابليكاسيون دو جيستيون دو مارياج باغ اكزومبل. دونك غادي نقولو عندي لونتيتي homme وعندي لونتيتي فام والاسوسياسيون بيناتهم هي مارياج عادي. دونك كتبان اون ريلاسيون عاديه ما بين دو زونتيتي ولا دو كلاس دونتيتي بيناتهم اون اسوسياسيون. دابا بغيت ندير لي كارديناليتي شنو نقدر ندير؟ يمكنليش نجيو نديرهم بطبيعه الحال. دونك كيخصني نشوف هذاك لو سيستيم فين محطوط، فين لا ستركتور ديالو، لو سيستيم جلوبال ديالو فين كاين. دونك انا الا كنت كنهضر على لو سيستيم ديالي اللي هو لو مارياج، الا خدينا لو مارياج في المغرب ماشي هو المارياج فرنسا ولا في كندا باغ اكزومبل. علاش؟ باسكو باغ اكزومبل الا درت ان مارياج في فرنسا غادي نقول راجل مجوج بمراه، راجل يقدر يتزوج بمراه وحده، مراه وحده تقدر تتزوج براجل واحد، حيت انا فين فرنسا. ولكن الا كانت شي دوله اسلاميه لا، حيت الدوله الاسلاميه كيوقع على انه الراجل يقدر يدير التعدد، وبالتالي غادي يكونوا لي كارديناليتي اوتر كو هادو اللي كاينين دابا. دونك كتلاحظوا كيفاش انه عندي لو ميم شيما ولكن كيتبدلوا لي كارديناليتي بالتبدال ديال لو سيستيم في كنديروا ليتود. دونك هنا باغ اكزومبل لو كا ديال الدوله العربيه غادي يكون من الجهه ديال الراجل ان ان باغ اكزومبل الا كنت درت ان مارياج، ومن الجهه ديال المراه ان ان حيت المراه كتجوج براجل واحد ولكن الراجل بون في دوله اسلاميه كيقدر يتزوج برا العائلات. دونك ولا مشيت ديتو عاوتاني لدوله واحده اخرى ما عرفتش حتى بربعه كيديروا 10 20 غيتبدلوا لي كارديناليتي كاريمون. دوكو لي كارديناليتي كيرتبطوا اساسا وبزاف بلي ريغل دو جيستيون. هاد لي ريغل دو جيستيون هما اللي كيحددوا لك شنو هما العلاقات ولا لوكورونس ديال العلاقه ما بين اونتيتي و اون اوتر اونتيتي.